السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد طول AB. معنا هنا مستطيل أطواله معلومة. هنا معنا 20 وهنا 16. طيب في الداخل لو جينا ننظر إلى داخل المستطيل هتجد إن هنا في نصف دائرة زي ما احنا شايفين أمامنا. هنا أدي نصف دائرة، وأيضا في نصف دائرة أخرى أهي. الاتنين خدوا الشكل كما ترى. موجود في هنا AB. المطلوب إيجاد قيمة أو طول AB بتساوي كام وحدة. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر طبعا هنا نصف الدائرة دي لها مركز. المركز بتاعها هنبتدي إن احنا نوصل المركز بالنقطة A، فهيكون هنا ده نصف قطر. هنا ده نصف قطر. وهنا دي كانت كل دي 20 لأن ده طبعا مستطيل، فاللي فوق هنا 20، يبقى بالتالي هنا هيكون ده 10 وهنا أيضا 10، لأن المركز بيقسم القطر لنصف قطر ونصف قطر. ونصل أيضا نصف القطر الآخر هنا من مركز بي، وبالتالي نحصل على الشكل. أصبح معنا هنا الشكل ده، هنا 10 وهنا 10. هنقوم بإسقاط هنا عمودي من المركز هنا على ال AB كما نرى أمامنا. فبالتالي هنحصل على، طبعا هنا لو جيت تلاحظ نفس الشيء، هنا ده الجزء ده عبارة عن نصف كده المستطيل زي ما احنا شايفين. هنا كانت دي 16، يبقى نصفها كام؟ هنا دي 8. تمام. أصبح معانا هنحصل على مثلث قائم وهنظلله كما بالشكل أمامنا. هنا مثلث قائم موجود. هنا القاعدة غير معلومة X المطلوب إيجادها، وهنا طبعا الجزء ده هيكون هو كمان X، فبالتالي احنا لو جبنا X نضربها في 2 هنحصل على ال AB. المثلث ده مثلث قائم، فأستعين بفيثاغورس إن أنا أشتغل بفيثاغورس لإيجاد هذا الضلع. عندك هنا هيكون معانا إن ال A تربيع زائد البي تربيع دي بتساوي السي تربيع. طيب هنا A وهنا B وهنا طبعا بيكون السي، يبقى A تربيع زائد البي تربيع اللي هي 8 تربيع دي بتساوي كام؟ 10 تربيع. يعني هنا A تربيع زائد 64 دي بتساوي 100. يعني ال A تربيع اللي هي عبارة عن كامل بقى؟ الإكس. ممكن نكتب بقى قيمتها الإكس تربيع دي بتساوي 100 ناقص 64، فبالتالي الإكس تربيع دي بتساوي معايا هنا 36. يبقى إذا قيمة الإكس جذر 36 طبعا موجب أو سالب 6، لكن هنا احنا أطوال طبعا بناخد الموجب فقط، فبالتالي هيكون الإكس معايا بكام قيمتها؟ الإكس قيمتها ب6. فبالتالي هنا دي 6 ودي نصف المسافة، يعني هنا 6 نضربها في 2، يعني إذا ال AB بتساوي 2 في 6، يعني بتساوي هنا 12 وحدة أو 12 سنتيمتر، أيا كان الوحدة اللي أنت شغال بيها. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.